عليكم خوتي، أينما كنتم وحيثما وجدتم، السلام عليكم. مباشرة من Vitry-sur-Seine، الساعة 9:30 ليلا، راكم أمام مقر قنصلية الجزائر ب Vitry. يعني ناس جاو على 9:30 تاع الليل باه يديروا la chaîne على جال الجواز ال biométrique من 9:30 تاع الليل حتى 9 تاع الصباح هكذا. السلام عليكم، واش راكم لاباس؟ راح تباتوا هنا؟ اخويا رانا بايتين هنا. علاش الوضعية هذه هكذا علاش؟ علاش الوضعية؟ parce qu'on est algériens، c'est pour ça. هكذا؟ اه oui. شحال الساعة دركا؟ شنو الساعة؟ راهي 9:30 تاع الليل خويا، 9:30 تاع الليل رانا. كان واحد راح لل discothèque راه دخل déjà. مازال ما دخل، مازال ما دخل. دخل. Et la température, c'est combien؟ C'est 2, moins 2 degrés. ما يديروش la vidéo. اختي واش تحكي لنا على الوضعية هذه؟ كيف انت جيتي خليتي دارك وجيتي هكذا؟ خليت داري، خليت نتمناو كلشي change. خليت داري، خليت ولادي، حنا pour la carte consulaire. Alors اش بغيت نقول لك، هاك شوف شوف بعينيك. صافي 9:30 حتى 9:30 تاع 9 تاع الصباح هكذا. Voilà، ça fait troisième fois qu'on vient. تباتوا برا هكذا. شحال يمدوا ال ticket؟ واقيلا 50، 200. On est venu la semaine dernière. On est venu deux fois. واحدة على 3 تاع الصباح. On n'est pas passé à 9h20, ils nous ont dit il n'y a plus de ticket. Le lendemain, on est revenu à 2h, à 6 تاع الصباح. À 8h20, il n'y a plus de ticket. Bah, اليوم, qu'est-ce qu'on fait؟ Bah, on vient dormir sur place. Voilà. On ramène notre manger, couverture, chaise, et puis on est là, comme des chiens. Juste pour aller en Algérie. مع ال bébé تاعها مسكينه. يعطيكم الصحة. ربي يكون معكم ان شاء الله. ها السلام عليكم. والله ميزيريا كاع، والله لا ميزيريا. وعليكم السلام خويا. شكون ال dernière carte؟ والله لا ميزيريا هذه. شو انا كاع نشونجي كاع ال nationalité تاعي انا، شي زعق لي مغاربة توانسة، شو هذه هضره؟ حنا فيها، حنا هنا، حنا مشبحين هنايا، شنو الهضرة هذه؟ تباتوا هنايا؟ نقول لك جزائري، انا كنت نفتخر نقول لك جزائري، توا راني ساكت. تباتوا هنا؟ تونسي مغربي ندور وجهي كاع. تباتوا هنايا؟ بايتين هنايا. شوف انا بيتي اش خاصنا هنايا؟ كان الشيشة والعشاء اش خاصنا؟ زمان دايرين logement هنايا مع l'ambassade، حنا هنايا دايرين logement مع فرنسا. السلام عليكم. السلام عليكم خويا. اش هذه حاله هذه؟ يشوفونا ما والو، في élections يقول لك فوتيو علينا وديروا علينا. شنو نزيدو؟ Normalement toute la France، tous les Algériens كيعيشوا هنا في فرنسا ما يفوتوا والو، حنا مش محسوبين déjà هنايا. اش رانا موت هنايا، عاجبك هذه الوضعية؟ شوف les enfants هذه غير وتقول له هدر ما يهدر. قلا غي Vitry-sur-Seine، قلا 9:30، 9، 9:30، et voilà. تولي من غاشي، تولي من غاشي، شحال غاشي لان وجيوز كالصبحه في 9، صافي نوث في 9:30، 12 سوايع اللي كان ندير الخدمة majorité 200%. ها؟ لنا هكا. هاك مع بنتك؟ Voilà، مع بنتي ياك لي. شحال في عمرها؟ عام. الله ما خليش، ما نقدرش تخليها في الدار. واش ندير؟ لازم تجي. صباح كبيرة غدوه ان شاء الله، صباح كبيرة. ان شاء الله. باش تشوف ان شاء الله صباح مرة. باش تولد مع الميزيريا. والله لا تولد رانا مع في فرنسا الميزيريا. ورانا عايشين في الميزيريا تاع البلاد. ربي يكون معكم يا ثمور. يعطيك الصحة. واش تقول انت؟ حنا في عنا. واش نقول يا خويا، واش نقول؟ رانا في الميزيريا وصاي. انا عندي trois fois نجي لهنا نبات هنايا. انا كذا اسمها دائما هكذا. انا toujours كنت نجي هنا 19 هنايا كاع la nuit باش تخدم ورقة arrivé ال premier mais تخرج الصباح على ال midi. الله. Bon voilà, il est 22h06, donc on fait la queue pour faire nos papiers. Donc c'est pas normal qu'on doit venir à 22h pour faire la queue pour faire nos papiers. Inch'Allah, espérons que ça change. Alors est-ce que c'est à cause de la corruption ou est-ce que c'est à cause de tout ce qui se passe au niveau du consulat, on ne sait pas. Tout ce qu'on sait, c'est que nous on est obligé de venir à 22h, il y a des enfants, il y a des femmes âgées, il y a tout ça, c'est pas normal. Voilà. يعطيك الصحة. Merci. ماشي غير حنا نشوفوا. Ici, mardi. Il est venu mardi. بعد ما صورنا على 9:30، 10، 11، الناس راهم يتكاثروا. يعني هذا يعني سبحان الله، كان ربي في عونهم. وعلى بالكم هنا الجليد والحالة باردة باردة بزاف. المهم من 9، 9:30 حتى 9 ولا تاع الصباح بزاف، ربي يكون معاهم ان شاء الله.